بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. ما شاء الله. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. ما شاء الله. اتقوا الله. اتقوا الله. ما شاء الله. ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله. ما شاء الله. واتقوا الله. ما شاء الله. إن الله خبير بما تعملون. ما شاء الله. اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله. ما شاء الله. سبحان الله. ولا تكونوا كالذين نسوا الله. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم. ما شاء الله. أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. أصحاب النار وأصحاب الجنة. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. أصحاب الجنة هم الفائزون. ما شاء الله. سبحان الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا
فزعا من خشية الله. ما شاء الله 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 ما شاء الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. ما شاء الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. ما شاء الله. هو الله هو ما شاء الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. ما شاء الله. هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك. ما شاء الله. الملك. الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك. ما شاء الله. ما شاء الله. القدوس. ما شاء الله. ما شاء الله. المؤمن. المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله. ما شاء الله. سبحان سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور. ما شاء الله. المصور له الأسماء
شاء الله. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك. ما شاء الله. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور. ما شاء الله. المصور له الأسماء الحسنى. ما شاء الله. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. لا ووضعنا عنك وزرك. ما شاء الله. الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. ما شاء الله. ورفعنا لك ذكرك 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 ورفعنا لك ذكرك. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. فإن مع العسر يسرا. ما شاء الله. ما شاء الله. إن مع العسر يسرا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك
يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. ما شاء الله ما شاء الله. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بارك الله ما شاء الله. وإلى ربك فارغب. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. ما شاء الله ما شاء الله. من شر ما خلق. ما شاء الله. ومن شر غاسق إذا وقب. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. قل أعوذ برب الفلق. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. ما شاء الله ما شاء الله. ومن شر حاسد إذا حسد. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا غوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى. فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى. عندها جنة المأوى. صدق الله العظيم.